السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غنهضروا على لي ستركتور دو كونترول كونديسيونيل، يعني غنهضروا على ستركتور التيرناتيف. Les structures alternatives ou la conditionnelle permettant de choisir une instruction ou un bloc d'instructions selon qui une condition est vérifiée ou non. Syntaxe ديالها هي سي condition alors suite d'instruction، يعني إلا تحقق هاد الكونديسيون غيدير لنا هاد الانستركسيون ولا هاد السويت دانستركسيون، سينون إلا ما تحققش غيدير لنا لانستركسيون دو. كنديرو فانسي exemple باش نفهمو. écrire un algorithme permettant d'afficher le signe d'un nombre saisi par l'utilisateur. هنا algorithme سميناه sin nombre، لي فاريابل اللي غنحتاجو هو واحد فاريابل x دو تيب ريال. هنا غندخلو لو نومبر x، وهنا يعني غنشوفوه واش كبر من الصفر، يعني سي اكس كبر من الصفر الوغ، يعني الا كان هاد اكس كبر من الصفر غيدير لنا هاد الانستركسيون هادي، يعني غيكتب لنا في ليكرون لو نومبر اي بوزيتيف. سينون يعني العكس ديال هادي اللي هي الا كان اكس صغر من الصفر شنو غيدير لنا؟ غيكتب لنا لو نومبر اي نيجاتيف. وفانسي يعني ملي كنحلو شي سي خص ضروري نسدوها. La structure alternative peut prendre une autre forme possible و la partie sinon est absent، يعني ملي ما كيكون عندنا السينون كنكتبوها على هاد الشكل هادي سي لو كونديسيون الوغ، وكنديرو بلوك دانستركسيون وكنسدو نديرو فانسي. اكزومبل مثلا هنا عندنا سي لو مونطون يعني كبر من 5000 الوغ لو مونطون غنحطو فيه لو مونطون نضرب في 0.9، يعني لو مونطون غيتيغمونطا ب 0.9، وهنا كنديرو فانسي. اكزرسيس 2 ولا اكزومبل 2 écrire un algorithme permettant d'afficher la valeur absolue d'un nombre، يعني باش نافيشيو الفالور ابسولي ديال النومبر درنا الغوريثم وسميناه فالور ابسولي، وغنحتاجو دائما واحد الفاريابل اكس دو تيب ريال، وغنستقبلو هذا النومبر اكس انطلاقا من الكلافي، وغنشوفو الكونديسيون الا كان هاد اكس صغر من صفر يعني غيقول لنا لا فالور ابسولي دو اكس اي اكس اي موان اكس، يعني الا كان صغر من صفر يعني راه سالب، يعني غنضربوه في واحد ناقص باش يولي موجب باش يكون فالور ابسولي. سينون يعني الا كان موجب غيكتب لنا لا فالور ابسولي دو اكس هو نيت اكس، وكنسدو السي ديالنا. écrire un algorithme permettant d'afficher si un nombre saisi par l'utilisateur est pair ou impair. عندنا هنا الالغوريثم ديالنا السميه ديالو الفاريابل اكس، وكنونطريو لو نومبر انطلاقا من الكلافي بلا فونكسيون لير، وكنشوفو سي اكس مود 2 ايتيغال صفر، يعني الا كان اكس موديل 2 يساوي صفر يعني راه النومبر ديالنا بيغ. سينون يعني سي اكس موديل 2 يخالف الصفر يعني غنكتبو اكس اي امبير. فانسي. لي كونديسيون سامبل، كاينين دو تيب ديال لي كونديسيون، كاين لي كونديسيون سامبل و لي كونديسيون كومبلكس. لي كونديسيون سامبل consiste en une comparaison entre deux expressions de même type، يعني كنديروها واحد الكومباريزون بين لي دو فالور ولا ديكسبرسيون، مثلا a égal inférieur supérieur inférieur égal الى اخره. كاينين لي كونديسيون سامبل اللي كيكون فيه plusieurs conditions simples reliées entre elles par des opérateurs logiques، يعني كيكون plusieurs ديال لي كونديسيون سامبل مغوليين entre eux ب des opérateurs logiques. exemple مثلا هنا x compris entre 2 et 6، يعني باش نديرو x entre 2 et 6 ما يمكنش نكتبو x يعني بين يعني بالكتابه اللي كنعرفو x اكبر من 2 و اصغر من 6، لا، ولكن كنديرو x اكبر من 2 اي x اصغر من 6، يعني هذه هي الكتابه الصحيحه في انفورماتيك. هنا واحد ليكزومبل اخر ان ديفيزيبل باغ 3 و باغ 2، يعني الا كان هنا واحد الشرط الاول باغ 3 يعني غنديرو ان موديلو 3 ايتيغال 0، يعني ديفيزيبل باغ 3، ولا او يعني او ديفيزيبل باغ 2 يعني ان موديلو 2 ايتيغال 0. لي ستركتور التيرناتيف امبريكي، هنا واحد ليكزومبل عندنا ان الغوريثم، عندنا لي فاريابل طون، واحد الفاريابل طون دو تيب اونتي، هنا دخلنا هاد الفاريابل ديالنا انطلاقا من الكلافي، وهنا سي هاد الفاريابل ديالنا اصغر من او يساوي صفر، اذا غنكتبو سي دو لا كلاس. سينون
يعني الا ما كانش كبر من الا ما كانش صغر من الصفر يعني كبر من الصفر، يعني في هاد الداخل ديال هاد السي، في الداخل ديال السي الاولى، في الداخل ديال سي نون كاينه واحد سي اخرى، يعني هذه هي لا بوكل امبريكي، يعني في الداخل ديال واحد سي كاينه سي اخرى. يعني الا كان هاد يعني هنا الا كان صغر من الصفر غايدير لينا هاد اكريغ، سينون يعني الا كان كبر من الصفر غايشوف الا كان كبر من الصفر وصغير على 100 اش غايدير لينا، غيكتب لينا سي دو ليكويد. سينون يعني الا كان كبر من الصفر ولكن يعني ماشي صغر من يعني ماشي صغر من 100 يعني كبر من 100 غيكتب لينا سي دو لا فابور فان سي، او فان سي ديال السي الاولى، يعني كتكون واحد السي في الداخل ديال واحد السي اخرى. هذه هي لا بوكل امبريكي. Instructeur selon. Utilisez lorsque doit comparer une même variable avec plusieurs valeurs. يعني المثال مثلا عندنا هنا si a est égal à 1 alors غادي لنا واحد l'instruction. Sinon si a est égal à 2 alors l'instruction 2. Sinon si a est égal à 3 alors l'instruction 3. يعني ملي كيكون عندنا كنقارنوا غير واحد الفاريابل، يعني هنا كنشوفوا هنا غير راه a هذا والميم فاريابل a الى اخره. يعني هنا هذه كتابه طويله ومنه كنستعملوا واحد الفونكسيون اللي سميتها سولون، لي السانتاكس ديالها كنديروا سولون الفاريابل اللي عندك الفاريابل، يعني في هذه الحاله هذه هاد الفاريابل ا مثلا، وكنديروا لي كا فالور 1 اكسيون 1. يعني مثلا في الحاله اللي عندنا هنا فالور 1 شنو هي واحد والانستركسيون 1 هو الانستركسيون، يعني كنديروا كا فالور 1 اكسيون 1 كا فالور 2 اكسيون 2. يعني الا كانت كتساوي هاد الفاريابل هذا الا كانت كتساوي هاد الفالور راه غادير لنا هاد لاكسيون، الا كانت كتساوي هاد الفالور راه غادير لنا هاد لاكسيون، والا ما كانت ما كتساوي حتى شي فالور من هاد لي فالور هادو غادير لنا هاد لاكسيون هذا اللي هو اوتر اكسيون. يعني هي غتاخذ لنا غير واحد، اما هذا اما هذا اما هذا اما هذا، وكنديروا فان سولون، يعني كنبداوها بالسولون وكنختموها بفان سولون. واحد ليكزومبل باش نفهموا، عندنا هنا الغوريثم جور دو سومين فاريابل ا دو تيب اونتي، هنا كندخلوا ليه هاد الفاريابل ا سولون ا، يعني على حساب هاد ا، هاد ا اللي دخلنا الا كان واحد كان يعني اكريغ لوندي، الا دخلنا ليه واحد راه غيكتب لينا لوندي، الا كتبنا ليه جوج غيدير لينا ماغدي الى اخره، ثلاثه راه غيدير لينا ميركودي مثلا، سبعه راه غيدير لنا ديمونش. سينون يعني دخلنا شي رقم اخر مثلا صفر ولا 8 ولا شي رقم اخر غيكتب لينا فالور ايغوني، يعني راه ما داخلش في هاد سبعه الحالات. وكنديروا فان سولون او فان ديال البروغرام ديالنا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.